رسالة إلى داعش. رسالة إلى داعش. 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 قل لي متوجه لوين؟ داعش. جاني يركض كأنه قالب من هلا. وصي آل سعود لا ترد من جديد، لأن عندنا جيوش تعدم تالي نص المزبلة. لأن عندنا جيوش تعدم تالي نص المزبلة. احنا ما فد يوم مرة وعفنا ثار. داعش. عندنا غيرة تحوم لأجل المسألة. هاف قالوا لك تأمن ورطوك، اسأل القبلك ربطنا سلسلة. اسأل القبلك ربطنا سلسلة. هاف ما تعرف بنفسك انت عار. اسأل الدزاك واخوة حرملة. اسأل الدزاك واخوة حرملة. داعش احنا سقناكم مثل سوق الصخول حتى تنسوها وابد هالمرحلة. تاخذ الموصل ولد. تاخذ الموصل ولد. تاخذ الموصل ولد. ريحتنا بيه. ريحتنا بيه. روح يم سعود لزمه وبهذله، روح بلغ اليهود وما نبيع، هذا موطننا وابد ما نبدله. هذا موطننا وابد ما نبدله. بيك لولا يا بن ثوله. يا بن ثوله. يا بن ثوله. روضوك. روضوك. ثاري ما يدرون عندنا الراجله. عندنا هادي العامر لما يصول. عندنا هادي العامر لما يصول ينثر الموت ويمشي القافله. قل لي جنسيتك منين؟ اسمك ومولدك وين؟ ما تدري؟ ما تعرف؟ انت من موساد رضعوك البلا. بس بقت لمبار وانطب نينوى. بس بقت لمبار وانطب نينوى. ما يظل داعش يصول. ما يظل داعش يصول. نذبحك وبطلقه ننهي المهزله. نذبحك وبطلقه ننهي المهزله. رسالة إلى داعش.